لك يا زلمة ايش القصة؟ ما في بيت بتدخل عليه الا بتلاقي الاطفال ماسكتهم السعلة. من كم يوم انت حكيت عن هالجائحة وقلت لنا كيف نتصرف مع الحرارة. طيب السعال كيف بدنا نتصرف معه؟ استنى شوي، السعال مو دائما مرض، احيانا بيكون دفاع عن الجسم. طيب شو يتصرفوا؟ يتركوا الطفل عم يسعل؟ إذا الطفل بياكل وبيلعب وبيشرب وما في حرارة ولا في ضيق نفس، فالسعال هو غالبا فيروسي بسيط وما بده كل هالأدوية. طيب طالما أنت مالك مقتنع بكل هالأدوية، أعطيني الحل. راح قلك على علاج سحري للسعال: بخار البابونج والسوائل الدافية، وإذا كان عمر الطفل فوق السنة ممكن نعطيه معلقة عسل، ولا ننسى أنه بده وقت وراحة أحسن من 3 أدوية اللي ما لهم طعمة. ولا ننسى أنه أدوية السعال تحت عمر السنتين بتعمل تثبيط تنفسي عند الأطفال، فمو كل سعال بده دواء.